وبالنسبة ليا انا دابا يلاه ساليت من الصباح، من فقت مع داك 8:30 وانا كندور. مشيت قديت شوية شوية الامور ديال اختي، بعدا جمعت لها وريقاتها اللي غادي تحتاج واللي طلبوا منا، هذا اللي كاين. ودابا جيت مور عمي احمد باش غادي نديهم معانا، حيت دابا رمضان كيبغي الجمعية وبقيت غير انا وماما في الدار، ما يمكنش كنحسوا بالقنطه. ايوا صافي، غادي يمشيو يجلسوا معنا شوية عاود، و هادشي اللي كاين. شوفي اختي الزاز، شريت الزاز اليوم، شوفي حبيتها حبيتها حبيتها. كتكون راشقه لي امبارح حتى كنكون مشاكه هذيك اللحظة ديما كنكون ما فيا ما يتشاف، كنبان في الانستغرام surtout. خليك لي يا غالي، ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غالي، ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي.